السلام عليكم ورحمة الله، أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله سوف نتطرق إلى الفرق ما بين الحرفين C و K في اللغة الفرنسية. العديد من الناس عندهم هذا المشكل، اليوم إن شاء الله غادي نحلوا هذا المشكل هذا إلى الأبد. غادي نشوفوا la différence entre les deux lettres، la prononciation ou l'utilisation، يعني في النطق وفي الاستعمال. Prononciation، la lettre C، وركزوا معايا مزيان، la lettre C ممكن تكتب C وتتنطق K الا كانوا قدامها les voyelles A، O ou bien U، A، O ou bien U. مثلا café، car، compréhension، communication، etc. هنا تنلاحظوا أنه كافي كان la lettre C قدامها A، car كان la lettre C قدامها A aussi، compréhension C O، communication C O، etc. هنا بالنسبة la lettre C فوقاش تتنطق K. Maintenant, devant les voyelles، فاش يكونوا قدامها les voyelles E ولا I تتنطق C، هذيك الساعة تتنطق C. مثلا cercle، citron، cerise، الى اخره. Donc هنا تنلاحظوا عاوتاني انه C قدامها E، هذاك الشيء علاش تنطقات cercle. C قدامها I، هذاك الشيء علاش تنطقات citron. C قدامها E، هذاك الشيء علاش تنطقات cerise، et cetera. Bon، هادشي بالنسبة la lettre C. بالنسبة la lettre K هي تتنطق ديما K، صافي، il ne change jamais de prononciation، ما تتنطقش، ما تتبدلش la prononciation ديالها، هي ما تتبدلش، K كتبقى ديما K. Exemple، kilo، karaté، etc. Donc ça، c'était pour la prononciation. دابا نشوفوا l'utilisation اللي هو الاستعمال. علاش كنستعملوا C، علاش كنستعملوا K؟ Donc في الاستعمال ديالهم، la lettre C كتستعمل بزاف plutôt في اللغه الفرنسيه، بينما la lettre K n'est peu utilisée، يعني ما كتستعملش بزاف، d'accord، ما كتستعملش بزاف. غالبا تنلقاوها يا اما في les mots techniques، يعني الكلمات اللي عندها علاقه بواحد المجال، ولا تنلقاوها في les noms propres بحال كمال، بحال كوثر، بحال les noms propres، يعني اسماء ديال الاعلام، ولا في les mots d'origine étrangère، يعني الكلمات اللي الاصل ديالهم ماشي فرنسي، الاصل ديالهم جاي من شي لغه اخرى، يعني ils sont empruntés à la langue française، يعني ديناهم من شي لغه اخرى وجبناهم للغه الفرنسيه، بحال كيلومتر مثلا، بحال كيوسك، بحال كاراتي، بحال keyboard. بحال هنا كلمات الاصل ديالهم ماشي، بحال دابا الكاراتيه الاصل ديالها ياباني، بحال keyboard اللي هي لوحة المفاتيح الاصل ديالها اللغة الانجليزية، الى اخره. Donc نتمنى انه الشرح ديال اليوم يكون فادكم، والى عندكم شي اسئله حطوها لي في commentaire، ان شاء الله نجاوب عليها. الى عندكم شي دروس بغيتو نشرحهم، وإلا عجبتكم la vidéo واستفدتوا بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش حتى واحد ما يبقاش عنده هذا المشكل هذا، وما تنساوش تابوناو في la chaîne، وشكرا بزاف، à la prochaine.